السلام عليكم أحبتي ورحمة الله وبركاته. أنا محدثكم الخبير المعالج في عالم الأعشاب أبو سجاد الكاظمي، في التصوير الزميل المبدع رعد الحرباوي. جبنا لكم منتج جديد لعلاج التقصف، بخاخ جوز الهند. دائما النساء الرجال هنا يعانون من تجاعيد في الشعر، خشن الشعر، مشاكل الشعر. هذا مسرح بخاخ زيت جوز الهند مع الشامبو. هذا الشامبو يمنع التساقط، مطول للشعر، مثخن للشعر. ايضا البخاخ هنا يستخدم لتساقط الشعر. المنتج مجرب ان شاء الله. بخاخ زيت جوز الهند بعد الحمام، يعني من تطلع من الحمام تبوخ بختين ثلاثه على الشعر الخشن، وان شاء الله تشوف الفرق عليه باذن الله تعالى مع شامبو جوز الهند. هذه المنتجات موجوده عندنا في داخل المعشب، واسعارنا مناسبه جدا. نستودعكم الله.